الجزائريين. راني فواياجيا، يلا هي معايا. قلت لكم وعدتكم بلي نديكم عندكم بغيتو ديروا GPS نديكم معنا في هذه الرحلة. كي نوصل نقول راني رايحة. ميراتي، وهكذا نوصلوا للمدينة الجميلة ستراسبورغ، ورايحين دروك لالمان. يلا خليكم معنا. Oui. Vous venez d'où là? Vous venez d'où? Paris. Ah, de Paris. Moi, je vais passer. Ah ben, il arrive. Hein. Ah d'accord, comme d'habitude. Le prochain, il est dans 20 minutes. Dans 20 minutes? Ouais. Là, je pense que c'est bon. C'est pas grave. Oui, mais en bas, c'est bon. Ouais. Alors, là-bas, en bas, c'est affiché, c'est affiché en rouge ici en bas. Okay. Quel Barneuf. Merci. C'est en bas, hein. Bonne journée, d'accord. La gueule des biscuits. مازالني في الطريق ومازالني نجبد، بصح راني في المانيا. هذا وين وصلت، كيما نقولوا تعديت الحدود. راني في واحد المدينة الاولى اللي بعد ستراسبورغ، باقي لي ساعة ونوصل. راكم على بالكم وين راني رايحة بلا ما نقول لكم، كي تعرفوا كي تسمعوا المانيا تعرفوا وين. المهم غادي نوصل ونطمنكم على الوصول وتشوفوني وين راني رايحة. عندكم مازال اي بدات هذيك نامنهاين وباهنهاين تاعهم، انا ما فهمتش حبه بنيتي. نعرف مزيان، نعرف la gare كيسموه هذا، ما كنعرف غير Bahnhof. La gare يسموه ال Bahnhof، يعيطوا له ال Bahnhof اخياتي. لا علينا، اميراتي نضربوا دوره في ال train. باقي لي ساعة ونوصل، مبقاش بزاف. ويما هنا انا نبغي تحواس في الليل، نبغي نفواياجي في الليل. البنات اللي كيما انا تقول لي خرجت من العشية من الدار، قولوا من ديك ركبت على الربعه، على الربعه راهي 9، بصح بدلت بزاف. نزلت ثاني في ستراسبورغ وعاودت بدلت وقعدت وفطرت وتعشيت en même temps. هذا وين قلع بسم الله. باقي لي normalement 50 دقيقة باذن رب العالمين ونلقاو. كم تعرفوا شكون غادي تقارع لي. تهلاو في روحكم اميراتي حتى نوصل. Meine Damen und Herren, guten Abend und willkommen in der Schwarzwaldbahn nach Karlsruhe Hauptbahnhof. الله يجيب الخير. Eine angenehme Fahrt. اللي فهمك يا وليدي، المهم اني عارفه روحي وراني رايحة. تهلاو في روحكم اميراتي. وصلنا واخيرا. يلا اميراتي bye bye. اميراتي شوفوا انا وين وصلت، لقيتها تستناني. يلا ولكن رحنا على اتصال من الهي.